نبهاني وفقهم الله. هذا ولدي كتاب عبارة عن بعنوان النور والبهاء في أسانيد الحديث وسلاسل الأولياء للشيخ أبي الحسين أحمد النوري، توفي رحمه الله 1324 هجرة. قام على الاعتناء به أخونا الحبيب فضيلة الشيخ الدكتور محمد عمر الفاروق وفقه الله، وهو من كتب الأثبات والمشيخات. قسم ثلاثة أقسام. القسم الأول ذكر فيه ما قرأه على شيخه، من قرأ على شيخه من القرآن، والثاني في المسلسلات الحديث المسلسلة والأسانيد إليها ومن قرأ عليهم، والثالث في سلاسله أو نسبته إلى طرق التصوف شيء من ذلك، ولهذا قال وسلاسل الأولياء. شوف لاحظ مثلا هذه السلاسل، هذا من كتب الأثبات والمشيخات وفيها الإفادات المعروفة من التراجم وشيء من ذلك. جزء لطيف من إصدارات دار النبهاني وفقهم الله. وهذا عندنا أيضا يعد أول كتاب طبع بالعربية فيه الرد على القدياني، خاصة أن مؤلفه كان معاصرا لغلام أحمد القدياني المعروف صاحب الفرقة القاديانية الخبيثة هذه. سماه رجم الشياطين برد أغلوطات البراهين. البراهين ألفها واحد من هؤلاء الأتباع لهم، وجاء أما رجم الشياطين فلأبي الفتح للشيخ أبي عبد الرحمن غلام دستكير القصوري الحنفي، توفي 1315 هجرة رحمه الله، وهو أول كتاب بالعربي يطبع قديما في الرد على القدياني الفرقة هذه. قام أخونا الحبيب فضيلة الشيخ الدكتور محمد عمر الفاروق بترجمة للقصوري وفقه الله، وبيان أتى بمسرد أعجبني لما أتى الحقيقة بمسرد بمن رد على القديانية بالعربية وبالأردية وبنحو ذلك، فجزاه الله خير. لكن ما أدري كيف فاته كتاب العلامة الشيخ حسان إلهي ظهير رحمه الله، والكتاب كله رد عليهم وعلى افتراءاتهم وما أتوا به من الافتراءات. جزء لطيف من إصدارات دار